mini tacos بريوات. هاد ال recette كنت جربتها في دقيقة 90 قبل الفطور، راه ما تخيلش واحد البنه جات فيها. اول حاجة وكيف ديما البصله المساند الرسمي، غتاخد غير وحيده وغتقطعها طريفات صغار وديرها تشحر مع شوية ديال الزيت البلديه. يو، انا مهدي وكن partager ال food بالدارجه. اي recette ناضيه غتلقاوها هنا. خديت الدجاج حتى هو قطعتو طريفات صغار وزدتو على البصله يتشحروا بجوج، وهنا غنزيدو واحد شوية ديال les épices، مليحه، الابزار، سكينجبير، التحميره حتى هي. داكشي ساهل عندنا كاملين في الكوزينه. المهم بلاكز les épices وال détail كامل كاتبولك في ال description لتحت. خديت من بعد ال sauce fromagère ديال Gastromix وزدتها على الدجاج حتى الاخر، مع واحد شوية ديال الربيع مقطع حتى هو غتزيدو من الفوق، وشي زويتينات اللي كانوا في الثلاجه. خديت دابا ال pain râpé وقطعته على جوج، ايطاليت عليه معلقه صغيرة من ال crème cheese ديال Gastromix، غتلقاو فين ما مشيت. وسديت من بعد ال pain râpé على هاد الشكل اللي كتشوف. واخر حاجة عمرته من الوسط بالدجاج اللي قاديت، سديت عليه وطيبته في ال machine à panini. Next، des recettes ناضين مازال جايين.